ما تقدرش تصور شحال عطاو نايمار باش ينتقل لفريق الهلال السعودي. والان رسميا انتقل نايمار للهلال السعودي بصفقة خيالية كيف ما وصفوها بالصفقه التاريخيه. I'm here in Saudi Arabia. I am Hilali. ودابا كيتعتبر ما بين اللاعبين اللي عندهم اكبر خلصه في العالم، وخدا الرتبة الثانية كاغلى لاعب في الدوري السعودي من بعد اللاعب كريستيانو رونالدو اللي كيلعب الان مع فريق النصر. وهاد الصفقة كتقدر ب 90 مليون يورو، يعني تقريبا اكثر من 900 مليون مغربيه. وهذا المبلغ غادي يعطي النادي الهلال السعودي لباريس سان جيرمان في المقابل لبيع نيمار، وغادي ياخذ نيمار 100 مليون يورو في العام ومكافأة ديال 80 ألف يورو لكل انتصار حق الفريق الهلال السعودي. وعطاو تاني مكافأة ديال 500 ألف يورو لكل post ولا story كيحطوه عليه في الانستغرام كتخص السعودية. وعطاو طائرة خاصة يقدر يسافر فيها في أي وقت بغى، وزيد على هادشي قصر كبير مجهز باي حاجة كتخيلها في بالك بالخدامه وكل شيء. وهاد الصفقة نيمار جات من بعد بزاف ديال الضغوطات اللي جات من عند الجماهير الهلال السعودي اللي كانوا كيطالبوا بشي نجم ديال كره القدم، وخصوصا بعد الرفض ديال ميسي ومبابي. ودابا الجماهير ديال الهلال السعودي فرحانين بنيمار، لحيتاش كيتعتبر نيمار افضل ثالث لاعب في العالم من بعد كريستيانو رونالدو. كريستيانو رونالدو اللي كيتعتبر كاكبر هداف في العالم، وميسي كبطل كأس العالم.